رقم 17 في الليجا، وسجل في مرمى اوساسونا، ولعب 3 لقاءات في دوري ابطال، وشارك ايضا في بطوله كاس ملك اسبانيا اللي خرجوا فيها امام سيلتا فيجو من دور ربع نهائي فريق نادي ريال مدريد. كرة ثابتة، ريال مدريد حقق حتى الآن 90 نقطة، سجل 105 هدف ويتهزت شباكه 41 مرة، تعادل في ملعبه مع فياريال وإيبار ولاس بالماس، وأتلتيكو تعادل خارج ملعبه مع لاس بالماس وبرشلونة. ودي كرة خطيرة ويتألق فيها الحقيقة نافاس بإبداع كبير في اللقطة الماضية، كرة من جوني لكن نافاس يشيل كرة هدف محقق، روعة كرة من اللاعب جوني، سدد كرة خادعة، كل كان توقع العرضية ولكن جوني يضعها ومع تألق غير عادي من جانب الحارس الكوستاريكي الحارس كيلور نافاس في تصدي رائع في الكرة الماضية. شال كرة روعة التصدي. ادي امامنا الاعادة، بص الذكاء والمهارة، كرة كانت من جانب اللاعب ساندرو هو اللي سدد الكرة الماضية. ادي كرة من جانب اللاعب اللي سدد اللاعب ساندرو. شوف امامنا ساندرو 14 هدف في الليجا ومسجل هدفين في اطار الكاس لما خرجوا امام قرطبه. ودي امامنا هنا كره خادعه من ساندرو ولكن معها نافاس بشكل رائع، صعبه جدا الكره دي لانها خادعه، كل توقع العرضيه ساندرو راميريز اللي بيحاول يسجل واللي بيحاول يعيد الاحلام للبارسا، والبارسا حتى الان في لقائه امام ايبار التفوق لايبار